الرفيق قال لي شد الحزام لو ان مالي لزوم ومحزمي في ظهري لكني احب اخاوي كل طيب مقام جري واحب الرفيق ان صار كفو وجري يا عامل المحترم بالطيب والاحترام وقدمه قدم والله ما يعود قري ولا الردي ما تشوفه عيني بشكل عام السرسري ما يعيش الا مع السرسري يكب خوة الضعيف الرابعة والعظام مزاجي مع الشليتية مزاج انكري لو مملك الله هدومي ما لحقني ملام بموت لضعوف خلق الله ملد انظري النفس حرة وزوامة وقلبي وخام احيان هالشطري واحيانا ما هو بطري عشقت لي بنت زمارة عليها قوام سرجوفها منبري وإحساسها منبري يقبلها كل إحساس ومشاعر غرام وقفي من ظروفنا ما غير الدقة انحاري قلت أنت يا الحور والجنة وباب السلام قالت تركت تركت لا تجيب أخبري قلت أنت يا الموت قالت وش بعد هالكلام قلت الله يغفر وانت عني استغفري قالت يا مجنون حاول تلتزم بالنظام قلت بدوية مخربة ما نبعبري الله يرفع قالت يا مجنون حاول تلتزم بالنظام قلت بدوية مخربها ماني بحضري جرفني الحب وانا ما اعرف الالتزام الشري عندي حلو والحلو عندي شري ارتب الفوضوي وبعذر الانسجام وواجه العنصري بسلوبي العنصري يا مجرمة راس مالي طرخة عواليام والله ما عينت لي فيهم ضعيف وبري جالس تموتين كان الحب ما هو بتام قبل لا ياكل طرف كبدي لهيب قهري اثر الهوى والمحبة والغلا والهيام تثر على الصحة وتسد مجرى المري ليه تسعى دوي عشان امارس الانتقام والله لفري معاليقه وجوفه فاري لكن بلاي انك الطف مرشا الغمام ما جاك براقي الا مقت فيها امطري لولا محبتك والله علي الحرام ما شفت ايش جاب ياكل لحيتي وشعر